حسين. حسين، شو تشتغل؟ طالب جامعي. زين، شو راح تسمعنا حسون؟ اسمعكم شعر، طبعا منقول هو. اي. فعلى الحالة الاجتماعية. يلا سمعنا، دير وجهك على الكاميرا. يقول: فرح ويسولف ببيته، بت بيوت لعبنا صغار من كنا، بت بيوت سوت فيس وتراسل، بت بيوت شفتها بعيني ما نقلوها لي، اثر بالعوائل صدق الانترنت، وتريد تسوي صفحة اليوم بنت البيت، بنات البيت سوون تانجو ويشات، وللستة الصبح عالفيس سهرانات، رمز جيرانهن جابلنا ومكنكات، ومنهن امهن قالت تأذيت، تاخذ لقطة لو بالفقمه لو زرزور، وتقشمر بالولد عالقول على المنشور، تنطل ما يشارك حذف لو محظور، لا تقل انت بيهن المن اهتميت، كانت ورقة بيضة تصخمت سمعتها، خذ الصورة وللكبد على الخاص رسلتها، والكبد على الآن طالع نشر صورتها. عم بنات البيت خربا من حشا الزينات، من كلمة فديته وذيك القروبات، شغلهن ما قضن وليش تعبانات، ابوهن للشغل يتوكل ويمشي، وهن بدون علم يشترن كل شي، يدورن كشخه زينة واللبس فد شي. وانا قصد النصيحة لهالشعر سويت، بنات البيت اذرا انا جاي انصح اخيتي، وردت بين الغلط من الصح، وارجو المعذره، اذروني لو زليت. صفقوا له.